مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير. اليوم بدنا نعملكم اكله حلو خفيفة ونظيفه، المامونيه. طبعا هاي اغلبيتنا بنحبها، طبعا خصوصي اهل سوريا، اهل حلب. اليوم بس بدنا نعمل المامونيه على اصولها مثل ما كنا نعملها بالمحل، على الطريقة الحلبية. عندنا سميد، بيجي سميد خشن طبعا، عندنا سكر، سمنة، هاي المواد الأساسية. وللتزيين عندنا فستق حلبي، في عندنا لوز، وفي عندنا كمان قرفة، وفي عندنا قشطة جاهزة. طبعا هاي بتنحط لها كمان القشطة نفس اللي بنحط لها الحلاوة الجبن اللي كنا طبخناها قبل هالمرة بغير فيديو. كل شي بدنا اياه هي كاسة سميد، كاسة ونص سكر، وبدنا كاسة ونص مي، كاستين مي عفوا، بدنا كاستين مي. هاي هي كل شي بدنا اياه للمامونية. تعالوا هلا نبلش سوا ونقول لكم كيف. اول شي لانه بدنا نحضر نقلي السميد تبعنا، بدنا نقلي السميد بالسمنة، حصرا بدنا نقليه قلي بالسمنة، بعدين بنصفي السمنة، وراح اقول لكم كيف هلا بدنا نبلش بالعملية. حبيبي نحط لها السمنة. طبعا السمنة قد ما كترنا هاي السمنة راح تصفى بعدين، راح تلزمنا بغير شيء، لأنه سمنتها بدها تكون كتيرة. هاي السمنة الزيادة كلها بعدين بتتصفى، بدنا نصفيها. عرفتوا كيف؟ هلا بس تجي السمنة تبعينا راح نفرجيكم كيف راح نكمل. هلا عندنا السمنة هون سخنت، بظن منيح صارت سخنة فيها شوي، يعني شايفين كيف؟ صاير السخنة هيك سخن، حركها. أهم شي نحركها منيح وكله تنقلها بنفس التقلاية نفس المستوى. أهم شي المامونية تنقلها بالسمنة، لأنه هي السمنة لما تنقلي بالسمنة هي اللي بتعطي طعمة المامونية. طبعا نحن لما نعملها بالمحل بتكون طنجرة مليانة سمنة بنقليها قلي، يعني تكون السمنة كتير، بتغطس بالسمنة مثل كأنك عم تغلي شي شغلة، يعني هي تكون بقلب السمنة. فنحن مشان هلا بعد شوية رح تترك السمنة الزيادة كمان، بس تنقلها منيح لحبة السميد، وراح تشوفوا كيف راح تصير هلا بعد ما تنقلها مزبوط. هلا بنفضل السكر تبعنا، كاسة ونص سكر مثل ما قلت لكم، طلع كاستين مي، مي سخنة. طبعا نحن عندنا المي بدها تكون كمان جاهزة، يعني المي والسكر يكون جاهز عم يغلي، يكون وقت يكون عند المامونية جاهزة، مشان القطر كمان يكون جاهز، اثنيناتهم بيكونوا سخنين. هلا بتشوفوا وقت نفضل السميد السخن فوق المي المغلية، القطر المغلي، شوفوا كيف بتصير الحركة تبعيتها. شايفين كيف هيك لازم يكون عندنا السميد يكون مرتاح بالسمنة. شايفين كيف صاير هيك؟ هذا هو. شايفين كيف هيك تغير لون السميد؟ يعني هلا هيك لون السميد تغير، الواحد بيعرف انه هلا حبة السميد تحمصت، والريحة تبعيتها كمان الواحد بيقدر يعرف انه هي تحمصت. نحن هلا راح نصفيها من السمنة، نصفيها من السمنة هلا. شايفين كيف هيك تصفت؟ هاي هي. هلا هيك نحط لها شوي شوي، شايفين؟ شايفين كيف صاير؟ هيك. هلا بنعيفها لتغلي تاخذ راحتها، توصل القوام اللي بدنا اياه، وراح نقول لكم كيف بالاخر بتصير. شايفين هلا هيك صوتها، صون السماكة تبعتها كيف صارت، القوام تبعه كيف صار. هلا هيك هو قوام مامونية صار جاهز. هلا رح نطفي تحتها ومشان نحطها بصينية التقديم. شايفين كيف؟ شايفين كيف السمنة طالعة على وش المامونية، السمنة الحيوانية. هلا نفضيها هيك بالصحن. يعني هلا نحن نجيب القشطة، نحط القشطة.